قال لك اسيدي داروا تيط مليل باش يحاربوا تساعيت. واش واحد كيسعى عنده 36 مليون وانت غادي بيه لتيط مليل باش ياكل البصاره في الصباح وفي العشيه؟ هذا راه يديك لتيط مليل ويرجع هو يبات في اوتيل 5 étoiles. فعلا كاينين الناس يستاهلوا بالحق، شي وحدين جاو دخلوها ردوها مهنه، كيحترموا اوقات العمل 6 ل 8، الاضرابات، الاعياد، المناسبات. راه كاين اللي قطع يديه باش يسعى، كاين اللي قطع رجليه. واحد السيد كنعرفو قطع راسو ودار بلاصتو كوكو وخارج مغطي وجهو حيتاش ما عنده الوجه باش يحشم. والغريب هو ولاو كيستعملوا الدراري الصغار باش يسعاو. حشومه، تلقى اليوم عند هذا غدا عند هذا غدا. واش هذا بنادم ولا سطل ديال الحمام؟ هادو راه مكروه. Au lieu de ce qu'on appelle location des voitures يديروا location des enfants et ça c'est très très bizarre parce que كي جاتكم الفرونسي؟ مشات ايام ديك animal داك التخربيق كامل. انا ديك animal تصحابني واش شي معيور. جا عندي واحد المحسن قال لي ودي باغي نوزع شي بركة ولكن هذا الشيء كثير ما عرفت لمن نعطي لمن نخلي. قلت ليه سير قدام شي مدرسه، المعلم اللي خرج وعطية في وجهه. هاك معلم راه زايزه فيه الصدقة او كياخذ 60 وكاري ب 60، ياكل الدرس اللغة والنشاط العلمي. هما ولا المغنيين، كنخليو مغني ولد البلاد ونجيبو وحده تشطح قسمين وتدي الملايين. واحد جوج مغنيين ولاد البلاد كيتفرجوا، قال ايوا كي جاتك نوال الزغبي؟ قال لي بيني وبينك راه انا وانت اللي الزغبي، ما هذيك ما زغبي ما والو. بحال فيا ديال الكذوب. لا راه الا ما كذبتي ما تضحك، وكتضحك ويقول لك الخياري برافو، راه خصك تمشي تقلب على كذوب اخرين وتجيبهم. انا راه ما جيت كذبت على دليله في البلاد، قلت لها ودي راه الا ديت 10 المليون غنديروا الخيط الصفر في الزرق في الاحمر باش تولي شلاضه. وحتى هي كذبات على صحاب دارهم، قالت لهم اودي راه باش سدا 10 المليون، ما عندهمش التلفازه كيتفرجوا غير في الراديو. انا صراحة خفت لا يكذبوا علينا حتى هنا ويقول لك اودي راه مثلا كان شي ويجبدوا لك شي 10 في التسبيق ويقول لك سير تنكملوا لك. ولا كيجي شي واحد كيقول لك راه الثلج طاح في الصحراء، هذه راه كذبه باينة، هذه ما عمر الثلج طاح عندنا في الصحراء. واحد الحاجة اللي كطيح هي بنادم مع قوة السخونيه كيديوها للسبيطار. نتوما عندكم الطوبيس 143 هو اللي كيدير التشارك، حنا عندنا 143 في الحرارة، بنادم كيجري بوحدو. دابا نسولكم شحال كيجلس بنادم في كرش امو؟ لا حنا في زاكورا لا، مع قوة السخونيه كيقول لي ريح في كرش امو climatisé فين خارج. الزوين عندنا في زاكورا هو السبيطار، صوروا الاقليم قدو قداش فيه طبيب واحد خدام 24 ساعة على 24 ساعة كي station، كتمشي عنده باش يحيد لك الحجر في الكلاوي كيحيد لك لا الحجر لا الكلاوي. حاجة اخرى هي هاد العام قال لك خرجوا ليهم ال plan، اللي بغى يبني في زاكورا خصك دير ال plan. وتصوروا معايا دابا الارض رخيصة عندنا تما، كتلقى terrain قداش ب 40000 ريال، وإلا بغيت دير لها ال plan كيتقام عليك بالطلوع والنزول ب 160، وسير بيع الارض واجي سكن في ال plan.